القصيدة كتبتها بعد ما أنكر بعض الناس الضالين المضللين دور السعودية ودور مجلس التعاون في تحرير الكويت بشكل عام. وقلت: للعز زفرة في صدور الرجاجيل، للطيب بذرة وسط نجد بثراها، ما تنكتم روح النشامة هل الخيل، ما دام بال سعود يعقد غلاها، ناس على الهقوة شجاعة وتدليل، تعز منه بالمعزة لفاها، هذاك ابو متعب سليل الحلاحيل، هذاك عبد الله وصل منتهاها، للحنكه براسه قديح وتهاويل، وانشاش راسه للمعالي خذاها، للطيبه بصدره قدوع وفناجيل، شوف كلمته تلقى التواضع معاها، له مننا الدعوة كثر غازر النيل، حقه علينا يوم يذري ذراها، يشهد له التحرير والنصر والويل، يومه تحزم رد منه غزاها، ما هو كويتي من نكر فزعة السيف، الغيث مرزامه لفا مع هواها، واللي ضمر بالنفس خسه وتنكيل، مردود كيده بمر والي سماها، أهل الفتن أهل الدنس ديدنه ليل، ما هو نهار في وضاحه تباها، غطوا على اللي حرفوا بصدق انجيل، تعود الشيطان كذب افتراها، ما هو كويتي لا حشا فيه تضليل، من يزعل الحاكم ويسبق رداها، ما هو كويتي ما عرف ريحة الهيل، لا ما تربى في فيافي رحاها، هذاك داره قم ما يوفي الكيل، غش الصباح ولا يكرم الحاها، يالله تنصر من رجاك التساهيل، ناس تذود بروحها لك ولاها، تحمي دولنا شرها والمقابيل، وتعلم الحساد صافي نواها. نافع بن طوال.